السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في درس جديد من دروس الأولى إعدادي. إذا في هذه الحصة سوف نتحدث عن درس لو بريزم ضوء et لو سيلندر دو ريفوليسيون. يعني غادي نهضروا في هذا الدرس إن شاء الله على موضوع ديال المنشور القائم والأسطوانة القائمة. Dans ce cours, on va parler de la définition d'un prisme et d'une cylindre, c'est-à-dire ما معنى المنشور القائم وما معنى الأسطوانة القائمة. غادي نشوفوا التعريفين ديالهم. ثم on va passer aux caractéristiques de ces deux solides en état perspective et patron. يعني غادي نشوفوا المميزات ديال كل مجسم من هذين المجسمين. غادي نشوفوا بالنسبه للمنشور القائم شنو هما المميزات ديالو في الحاله الا كان عباره عن مجسم، وايضا في الحاله الثانيه الا كان على شكل اللي هو منشور، يعني en état de patron. ثم finalement on va voir comment calculer l'air et le volume des prismes et des cylindres. يعني غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا المساحات الجانبيه. كنهضروا هنا على لي زير qui sont latérales او peut-être on va dire نتحدثوا ايضا على المساحه الكليه ايضا، وغادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا ايضا الحجم ديال منشور قائم وديال اسطوانه قائمه. اذا ننطلق على بركه الله ونشوفوا هذا الدرس ديالنا. 1 par le prisme ضوء. Regardons l'activité 1. Soit des solides comme suit. On a le premier solide, le deuxième, le troisième et le quatrième. من كنقولوا solide كنقصدوا به هنايا مجسم. إذا كنعرفوا شنو هي المجسمات. فالفرق ما بين مجسم وشكل هو أن بالنسبة للأشكال كتكون ثنائية البعد أو كيكونوا عندها بعدين، يعني كتكون عندها غير المساحة، في حين أن بالنسبة للسوليد اللي هما المجسمات فكيكون عندهم واحد الحجم. إذا الفرق ما بين مجسم وشكل هو أن الشكل كتكون عنده غير مساحة، ما بالنسبة للمجسم فكيكون عنده واحد الحجم. إذا مثلا كنقولوا برميل فهذا مجسم لأنه ثلاثي البعد أو ثلاثي الأبعاد، عنده واحد الحجم معين أو واحد السعة معينة. في حين إلا قلنا مثلا مربع، فمربع كنعرفوا بلي عنده طول وعرض، يعني عنده غير مساحة، إذا فهذا غير شكل. إذا مفهوم؟ ثم قبل ما نبداو هذا الدرس ديالنا إذا خصنا أيضا نكونوا عارفين شنو هو المعنى ديال فاس ولا اون فاس، خصنا نعرفوا شنو المعنى ديال ان سومي، وخصنا نعرفوا شنو هو اون اغيت. اذا بالنسبه لافاس ملي كنقولوا فاس كنقصدوا به وجه. اذا وجه فهو عباره عن مستوى، يعني اي حاجه مسطحه في ذاك المجسم كنسميوها وجه. ثم لي سومي فهما الرؤوس، كنعرفوا المثلث عنده ثلاثه ديال لي سومي او ثلاثه ديال الرؤوس اكسيتيرا، حتى المجسمات راه عندهم رؤوس. وايضا لي زاغيت اللي كنقولوا لهم الترجمه ديالهم الحرفيه بالعربيه هي الاحرف او حرف. اذا الحرف هو القطعه اللي كتربط بين كل راسين في مجسم وكتشكل بطبيعه الحال الحرف ديال هذا المجسم هذا. اذا prenons les quatre solides, premier, le deuxième, le troisième et le quatrième. Observez les solides dessinés ci-dessous et complétez le tableau. إذا غنحاولوا نملؤوا هذا الجدول هذا. فعندنا الشكل الأول، البروميير سوليد، لو دوزيام، لو تخوازيام و لو كاتريام. الأول هو هذا، راه كل شكل كاين تحت منه الرقم ديالو، وغادي تحسبوا بالنسبة للبروميير سوليد شحال عندنا فيه من وجه، كومبيان دو فاس، كومبيان دو سومي، شحال عندنا فيه من راس، وشحال عندنا فيه من اغيت، يعني شحال عندنا فيه من حرف. ثم بالنسبة لو دوزيام، لو تخوازيام و لو كاتريام. Ensuite, on va passer aux deuxième question. Ces solides ont des caractéristiques communes, lesquelles يعني بالنسبة لهذه المجسمات بربعة فعندهم بعض المميزات اللي هي مشتركة. شنو هي هذه المميزات هذو؟ غنذكرهم ليا هنا. ثم pour la troisième question, complétez cette phrase avec les mots latéral, parallèle, rectangle, base, superposable. إذا ملي كنقولوا latéral فكنقصدوا بها جانبية. باراليل توازي كنعرفوا، ريكتانجل قائمة ولا قائم، ثم باز اللي هي قاعدة، سوبربوزابل يعني قابلين للتطابق أو وحدة كتشبه الأخرى، هادو هما اللي كنسميوهم سوبربوزابل. دونك ان بريزم ضوء est un solide composé de deux etc. tel le dernier mot. سي بون. إذا خذوا الوقت ديالكم وحاولوا تجاوبوا على هاد الكيستيون ورجعوا وديروا بوز، ثم رجعوا للتصحيح بعد قليل. إذا ننصحوا بعض الأسئلة في هذا النشاط هذا. سي بون. دونك كونسيرنون لا ريبونس او بالنسبه للجواب، فبرونون ناخذوا غير بالنسبه لواحد السوليد، بالنسبه لي زوطخ راه يكون لا ميم شوز، او غادي تحاولوا تحسبوهم بالطريقه ديالكم، خصنا نفهموا. دونك بور البروميير سوليد اللي هو هذا، فبطبيعه الحال هذا الا بغينا نحسبوا لي فاس ديالو يعني الاوجه،
فخصنا بعدا نتخيلوه كي داير هذا المجسم هذا. اذا هذا المجسم هذا فعنده جوج ديال الاوجه اللي هما على شكل مثلث، ها الاول ها الثاني، اذا هادو جوج ديال الاوجه. وكاين عندنا ثلاثه اخرين، كاين هاد الجنب هذا اللي عباره عن متوازي مستطيلات في هذا الشكل، وهنا عوامل مستطيل، وهذا ايضا اللي كاين عندنا في الخلف ديال المجسم، وكاين هذا اللي في التحت. اذا كاين عندنا او توتال كاين 5 ديال الاوجه عند هذا المجسم هذا، دونك هنا خص ديرو 5. بالنسبه للنومبر دي سومي يعني عدد ديال الرؤوس، فالراس قلنا هما النقط اللي كيربطوا لنا ما بين كل حرفين او كل حرف. اذا عندنا الراس الاول، الراس الثاني والراس الثالث ديال هذا المثلث الاول، وعندنا ثلاثه اخرين هنايا. اذا او توتال خصنا نتلقاو 600. اذا هذا مجسم الى 600. ثم بالنسبه للنومبر دي زاريت، فلي زاريت اون 3 ايسي، عندنا ثلاثه هنايا ديال هذا المثلث، عندنا 3 زوتر بالنسبه لهذا المثلث الثاني، وعندنا ثلاثه اخرين، ها الاولى ها الثانيه وها لا تخوازيام. دونك فوز افي او توتال 9 اريت. اذا عندنا خص ديرو 9. اذا دو لا ميم فاصون حاولوا تملؤوا الجدول. اون فا باسي على دوزيام كيستيون. دونك بالنسبه لدوزيام كيستيون، سي سوليد اون دي كاركتيرستيك كومون ليكال. اذا بالنسبه للمميزات اللي كنلاحظوا في هذه الاشكال مربعه، فتو سامبلومون باللي كيكون عندهم جوج ديال لي فاس اللي هما بحال بحال، كاين هذا المثلث مع هذا. وبالنسبه لي زوتر فاس فكلهم عباره عن مستطيلات، واخا كيبانوا لكم هنا عباره عن متوازي اضلاع، ولكن هذا غير حيت دايرينه في الفضاء. اما الا قربتيه لعندك او قربتيه لك كل وجه غتلقى عباره عن مستطيل. وبالدليل بالضبط في هذا المثلث هذا. اذا كلكم كتعرفوا بالنسبه للكرتونه كاين كرتونات اللي هما على شكل مكعبات بحال هذا الشكل. اذا هاد الاوجه هادو كلهم فكتلاحظوا فيهم مستطيلات، واخا رسمناهم هنايا عباره عن متوازيات اضلاع. اذا فهادو فهم في الاصل عباره عن مستطيلات. سي بون. اذا نقولوا هنا بالنسبه لي كاركتيرستيك سي كو toutes ces solides ont deux faces qui sont superposables يعني بحال بحال، et les autres faces qui sont latérales يعني الاوجه الاخرى اللي هي كتكون في الجنب او محيطه بدوك الجوج ديال بدوك المثلثين مثلا في هذه الحاله، ils sont sous forme des rectangles. اذا هادو هما العناصر المشتركه ما بين هاد المجسمات. بالنسبه لافراز سي لا سويفون، دونك كنقولوا هنايا ان بريزم دروا ايتان سوليد. دونك غنستنتجوا بطبيعه الحال بان هاد المجسمات بربعه فكلهم كنسميوهم موشورات قائمه. هذا موشور قائم، هذا موشور قائم، هذا موشور قائم، وهذا موشور قائم. اذا الا بغينا نملؤوا هذه الجمله هذه فهي كتمثل التعريف ديال لو بريزم. دونك ان بريزم دروا ايتان سوليد كومبوزي دو دو faces qui sont bien sûr parallèles et superposables, et deux faces rectangles, des faces latérales ou deux faces latérales جانبية qui sont des rectangles. Donc ça concerne بالنسبة لهاد l'activité 1. Maintenant on va passer au cours. Donc on va commencer par la description d'un prisme droit. يعني شنو هما المميزات ديال او الوصف ديال منشور قائم. Donc selon la définition اللي استنتجناها من النشاط الاول، un prisme droit est un solide qui a deux faces parallèles. ركزوا مزيان، هنا كنقولوا deux faces qui sont parallèles et superposables. شرحنا شنو هي superposable، يعني قابلان للتطابق او متشابهين في كل شيء. qui sont des polygones. ان بوليغون او ملي كنقولوا دي بوليغون يعني متعدد ديال الاضلاع، فيه بزاف ديال الاضلاع، ممكن يكونوا 3 4 5 اكسترا اكسترا، المهم 3 للفوق. دونك الا كان 3 كنسميوه مثلث تريانغل، كان 4 كنسميوه كوادريلاتير اكسترا. سي دو فاس سون ابلي لي باز دو بريزم. اذا غادي نعاودو نشرحوها في ليكزامبل. ثم الكاركتيرستيك الثاني اللي كيتميز بها ان بريزم سي كو لي زوتر فاس سون دي ريكتانغل، اون لي زابيل لي فاس لاتيرال. واخا نجيو ليكزامبل الان باش نفهمو اكثر، ناخذ هذا المثال هذا. اذا هذا الشكل هذا وهذا المجسم فهو يريبريزونط ان بريزم دروا. دونك علاش؟ لان لاحظتوا ان هنايا جوج ديال لي فاس كي سون باراليل متوازيين، كاين هذا الوجه اللي كاين الفوق مع هذا الوجه اللي كاين لتحت، فكتلاحظوا ils sont superposables بحال بحال متشابهين ومتوازيين، يعني هذا كيوازي هذا اللي الفوق ياك. اذا هادو هما اللي كنسميهم لي باز ديال لو بريزم. اذا دوك الاوجه اللي كيكون واقف عليهم داك المجسم فكنسميوهم لي باز ديال لو بريزم. ثم الى بيان سور هاد لي فاس اللي هما جانبيين اللي كاين عندنا في الجنب او اللي كيحيطوا بهاد القاعدتين،
فاللي كيربطوا ما بين هاد القاعدتين فكنسميوهم بطبيعة الحال لي فاس لاتيرال أو الأوجه الجانبية. إذا الوجه الجانبي فهو كل وجه كيربط لينا ما بين القاعدتين. سي بون. إذا شنو هو الموشور القائم؟ سي تو سامبلومون فهو مجسم اللي عنده قاعدتين، يمكن يكونوا عبارة عن مثلث ولا رباعي ولا خماسي أو سداسي ولا اكسترا اكسترا، وكيكونوا عنده الشرط الأساسي هو أن الأوجه الجانبية ديالو خصها تكون كلها عبارة عن مستطيلات. مفهوم؟ ركزوا. إذا كيكونوا عنده وجهين قابلان للتطابق يعني سوبربوزابل كي سون باراليل ومتوازيين، والاوجه الاخرين المحيطه بهم كلهم كيكونوا عباره عن مستطيلات. اذا اللي ما يمكن ما يكونش مستطيل فقط هاد لي باز او هاد اللي كنسميهم القاعدتين ديال الموشور القائم. دونك عندنا لو دوزيام اكزومبل اللي هو هذا، فهذا كنسميوه موشور قائم ثلاثي، حتى هو عنده جوج ديال الاوجه عباره عن مثلثين سوبربوزابل، كاين هاد المثلث مع هذا هما اللي كنسميوهم القاعدتين. ثم بطبيعة الحال هاد الأوجه الأخرين اللي كيبانوا لكم هنايا بحال المتوازي الأضلاع فهادو كيمثلوا لينا بطبيعة الحال لي فاس لاتيرال أو الأوجه الجانبية، واللي هي في الأصل مستطيل. واخا يبان لكم هنايا متوازي الأضلاع ما تنساوش فهو مستطيل. مفهوم؟ إذا هذا هو التعريف ديال لو بريزم ضوء. دونك برونون هاد لابليكاسيون هذا، إذا غنشوفوا هاد التطبيق هذا مثلا. دونك ici vous avez 3 بريزم أو عندكم 3 ديال الموشورات القائمة. كاين موشور قائم ثلاثي لأن القاعدتين عبارة عن مثلثين. كاين هنا موشور قائم اللي كنسميوه رباعي، سي ان بريزم دون لا باز ايت ان كوادريلاتير، يعني فهو موشور قائم اللي عنده قاعدتين عبارة عن رباعيين. ثم ici vous avez un prisme dont la base est un pentagon، يعني موشور قائم قاعدته خماسي. خماسي هي بنتاغون ياك. إذا علاش خماسي؟ لأن فيه 5 ديال الأضلاع. إلا لاحظتوا هاد القاعدة اللي الفوق اللي هي اف جي اش اي جي، فهذه عندها 5 ديال الأضلاع، الأول الثاني الثالث الرابع والخامس. إذا قاعدتين فهما عبارة عن خماسي. إذا هذا كنسميوه موشور قائم خماسي. وبطبيعة الحال موشور قائم لأن الأوجه الجانبية كلها عبارة عن مستطيلات. سي بون. إذا غنحاولوا نملؤوا الخانات أو نملؤوا الفراغ هنا بما يناسب. دونك نبداو بالأول. بالنسبة لي دو باز أو القاعدتان هما المثلثان. إذا هذا قلنا القاعدتين عبارة عن مثلثين. شنو السميات ديالهم؟ دونك لي باز سون لي تريانغل، غتكتبوا هنا السمية ديال القاعدة الأولى وهنا السمية ديال القاعدة الثانية. ثم لتحت الأوجه هي المستطيلات. إذا غتحاولوا تملؤوا هنايا شنو هما الأوجه الجانبية، تعطيوني السميات ديالهم. وما تنساوش الأوجه الجانبية سون سو فورم دي ريكتانغل يعني مستطيلات. تكتبوا الأول تكتبوا الثاني وتكتبوا الثالث. بطبيعة الحال موشور قائم ثلاثي عنده 3 الأوجه الجانبية، رباعي عنده 4 ديال الأوجه الجانبية، خماسي عنده 5 ديال الأوجه الجانبية. ثم الأحرف الجانبية لي زاغيت لاتيرال سون لي سيغمون. شنو هي هاد الأحرف الجانبية؟ من كنقولوا أحرف جانبية يعني الأحرف اللي كتربط ما بين القاعدتين فقط، ما كنحسبوش هادو ديال القاعدة. فهمتي؟ إذا ما كنتحطوش على هادو اللي كيشكلوا لينا القاعدتين، كنتحطو على مثلا هذا هذا مع هذا. سي بون. دونك دو لا ميم فاصون vous devez remplir هاد لي بوانتي اللي عندكم هنايا بالنسبة لي دو زوتر بريزم. سي بون. إذا حاولوا تجاوبوا على هاد التمرين هذا وممكن تناقشوه أبخي. نوتي بيان لا ريمارك سويفون. إذا عندنا واحد الملاحظة خاصة بالنسبة للموشور القائم، أو عندنا اللي كنسميوهم موشورين قائمين مميزين، فهما اللي كنسميوهم ان باراليبيبيد، وكاين الآخر اللي كنسميوه ان كوب. دونك سي كوا ان باراليبيد؟ ان باراليبيد ريكتونغل يعني بالعربية كنقولوا متوازي المستطيلات، فهو الشكل ديال الكرتونات العادي اللي كنعرفوه جميع. دونك دوك الكرتونات فكلهم عبارة عن متوازيات مستطيلات أو متوازي مستطيلات. وبالنسبة للمتوازي المستطيل فهو أيضا عبارة عن موشور قائم. علاش؟ لأن كتلاحظوا إلا لاحظتوا هذا الشكل هذا اللي كيمثل ان باراليبيبيد، فإلى دو فاس كي سون باراليل اي سوبربوزابل. غادي نفترضوا أن هو هذا اللي الفوق مع هذا اللي التحت، فهادو وجهين يمثلان القاعدتين فهما عبارة عن مستطيلين. et des autres faces qui sont latérales ils sont tous sous forme دي ريكت. الأوجه الجانبية فما كيختلفش على الموشورات القائمة الأخرى، لأن أيضا حتى هما عندهم أوجه جانبية عبارة عن مستطيلات بحالهم بحال متوازي المستطيلات. دونك هذا هو un parallélépipède. Passons maintenant à ce que ça veut dire un cube. Donc un cube
c'est un autre type du prisme إذا فهو النوع خاص من المنشورات القائمة tout simplement parce que il a toutes les faces qu'elles soient latérales ou bien les deux bases elles sont sous forme d'un carré يعني بأن جميع الأوجه ديالو فهي كلها عبارة عن مربعات إذا هذا علاش خدينا حالة خاصة بالنسبة للبريزم دونك حتى القاعدتين ديالو فهم كلهم عبارة عن مربعين إذا مكعب لو كوب ولا متوازي المستطيلات اللي هو لو باراليليبيبيد فهما منشورين قائمين خاصين لأن عندهم قاعدتين كيختلفوا على جميع القواعد الأخرى ديال المنشورات القائمة. C'est bon? On va passer maintenant au patron d'un prisme. يعني شنو كنقصدو باترون ما تفهموش باترون هو لو شيف نو سي با لو شيف في هذا لو كا فكان لو باترون هنايا كنقصدو به الشكل المنشور. شنو هو الشكل المنشور ديال المجسم؟ يعني كتاخذ مثلا ديك الكرتونه فاللي هي عباره عن متوازي مستطيلات الا حليتيها مثلا وفق واحد الحرف معين يعني الا شديتي واحد الحرف ديالها وشرقتيها انطلاقا من ذاك الحرف اش غادي تلاقى دونك سوفون بالنسبه للمنشورات القائمه كل منشور قائم الى ان باترون ديالو خاص به دونك prenons les trois exemples suivants. Donc comme vous voyez pour ce prisme le prisme droit dans la base d'un triangle يعني هذا المنشور قائم ثلاثي donc vous remarquez que son patron أو بالنسبة للباترون ديالو فإلا حلينا هذا المنشور القائم وفق ثلاثة ديال الأحرف on va trouver ce patron يعني ها هي القاعدة الأولى ها القاعدة الثانية ها هو واحد الوجه الجانبي ها الوجه الجانبي الثاني والوجه الجانبي الثالث et voilà pour le deuxième c'est de la même façon donc on a les deux bases, la première et la deuxième, qui sont superposables. Et pour le troisième prisme aussi, donc c'est le premier base et la deuxième base. Donc vous remarquez que souvent, بالنسبة للبريزم بالنسبة للباترون ديال البريزم فon met donc les deux bases superposables وحدة قدام الأخرى ياك إذا كتلاحظوا في جميع الأشكال المنشورة ديال هذه المجسمات أو ديال هذه المنشورات القائمة فكتلاحظوا بأن دوك القاعدتين كنحطوا وحدة في الفوق ديال الاخرى او وحده تحت من الاخرى بيناتهم واحد الوجه الجانبي اللي هو عباره عن مستطيل اذا بالنسبه للنشر ديال المنشور قائم عندنا بزاف ديال الطرق باش نشرو ما كاينش غير هذا النشر هذا اللي كاين لكن فيفضل تاخذوا هذه كون قاعده وخدموا بها الا بغيتوا الا كنت مطلوب منكم ديروا لنا نشر ديال اي منشور قائم غير هو الاهم انكم خصكم دائما تحاولوا تبقاو تخيلوا المجسم في الدماغ ديالكم بقاو تخيلوه كي داير عاد تبداو تنشروه لان هنا فإلا قلنا لكم حطوا لنا شكل منشور بقياسات اللي هي حقيقيه خصكم تردوا البال لان هذا الحرف هذا راه الا بغينا نعاودوا نجمعوا هذا الشكل المنشور خص يكون هذا الحرف وهذا متساويين نفس الشيء هذا الحرف مع هذا متساويين لان واحد هذا غيتلاقى مع هذا وايضا حتى هادو بجوج غادي يتلاقاو مع حرف اخر اذا جميع الاحرف اللي غادي يتلاقاو خص يكون عندهم نفس القياس اذا خصنا دائما نحاولوا نكونوا ذكيين في التعامل مع الشكل المنشور ديال un prisme. C'est bon? Donc, on va voir une petite application. Donc, application. Essayez de tracer les patrons d'un parallélépipède et du cube. يعني حاولوا ترسموا لي الشكل المنشور ديال متوازي مستطيلات ومكعب بحكم ان هذا عبارة عن منشورين قائمين. يلا خذوا ورقة وستيلو وحاولوا انكم تجاوبوا على هذا السؤال هذا. C'est bon? Donc, après que vous avez répondu, voilà les réponses juste pour les patrons d'un parallélépipède et un cube. Vous voyez, pour un parallélépipède, les deux bases suivantes, les هما هاد la base هادي ABFE avec la base les HDCG, elles sont superposables et parallèles. Donc vous remarquez هما متقابلين بيناتهم هاد الوجه هذا اللي هو FGH. دونك بالنسبه للشكل المنشور ديال المنشورات القائمه او ديال المجسم بصفه عامه الاشكال اللي كاين فيهم فهو داك المنظور كيفاش كتخيل داك المجسم لان الا رسمتي لي مثلا هذا الشكل بهذا الشكل كذا عشوائيا فيمكن نقول لك بانه خطا ولكن باش نتاكد بانه صحيح ولا خطا كناخذ مجموعه ديال القياس مثلا كنعرف بان هذا الوجه هذا فإلا جمعنا هذا الشكل المنشور غيكون هذا هو اللي مقابل مع هذا اللي لتحت FGH. اذا خص يكون هذا الشكل هذا وهذا المستطيل ABCD خص يكون كيساوي مستطيل FGH من هذه المساحه يعني خص يكون الطول ديالو بحال الطول العرض بحال العرض ثم نفس الشيء كنعرف بان هذا المستطيل اللي هو FBCG
هو اللي غيكون مقابل مع هذا المستطيل ا او اش دي، اذا خص يكونوا بحال سوبربوزابل حتى هما، ونفس الشيء هذا مع هذا اكسيتيرا. دونك هكذا غادي يكون متاكد بان هاد لو باترون ديال هاد السوليد هذا فعلا فهو الشكل المنشور ديال منشور قائم معين او ديال واحد من متوازي مستطيلات معين. De la même façon, بالنسبة لان كوب دونك هنا on n'a pas un problème parce que on sait très bien بلي le cube toutes les faces qu'elles soient latérales ولا les bases elles sont superposables كلهم بحال. اذا عنده جميع الاوجه ديالو كلها بحال. اذا يكفي اننا نرسم 4 المربعات وجوج ديال المربعات اللي هما متقابلين كيمثلوا القاعدتين، كلهم هاد المربعات عندهم نفس المساحه نفس الضلع. اذا هنا بالنسبه للمكعب فهو الشكل المنشور ديالو فهو بسيط جدا، في حين بالنسبه للمتوازي المستطيلات ولا بالنسبه للمنشورات القائمه الاخرى فخصنا دائما نبقاو نردوا البال ونبقاو نتخيلوا الشكل شكون هو الوجه اللي خصو يكون كيساوي الوجه الاخر وشكون هما لي باز كي سون سوبربوزابل اكسيتيرا اكسيتيرا. سي بون، نتمنى انكم فهمتوا بالنسبه للمنشور القائم، وغادي نحاول ندخلوا الان للمحور الثاني ديال الاسطوانه القائمه. Pour le chapitre 2, prenons l'activité 2, l'activité suivante. Donc, les boîtes de conserve ont souvent la forme du cylindre de révolution. Quelles sont les caractéristiques de tel solide? Pour la deuxième question, quel autre objet de la vie courante ont la forme du cylindre de révolution? Donc, هنا كنتحدثوا على الأسطوانة القائمة اللي هي le cylindre ولا كنسميوها le cylindre de révolution. Donc, لو سيلاندر دو ريفوليسيون الا بغينا ناخدوها كشكل في الحياه العامه فهي بحال هذا الشكل هذا اللي هما شكل ديال دوك المعلبات لي بات دو ساردين باغ اكزومبل ولا دو شامبينيون اكسيتيرا اكسيتيرا. اذا كتلاحظوا هادو هما اللي كنسميوهم اسطوانات قائمه وهادو اللي عندهم الشكل ديال اسطوانه قائمه. دونك بور لا كيسيون 1 سي فو بروني هاد لي بواط دو كونسيرف كيل سون لي كاركتيرستيك ديالهم، شنو هما المميزات ديال هاد المجسمات هادو باش كيتميزوا. بطبيعة الحال عندهم شي حوايج كيتميزوا بهم، شنو هما؟ ثم شنو هما الاشكال الاخرى اللي عندها هاد لا فورم هادي في الحياه العامه اللي كنتعاملوا بها. مثلا ناخذ مثال الا خديتو لو تويو او بيان البرامبل اكسيتيرا اكسيتيرا القوادس باغ اكزومبل، هادو كلهم كيمثلوا لنا اسطوانات قائمه. سي بون، اذا اون فا ريبوندر بالنسبه للجواب على لا كيسيون 1 لي كاركتيرستيك سي كو ils ont deux bases qui sont sous forme de disque، يعني عندهم قاعدتين عبارة عن قرصين. ثم الكاركتيرستيك الثاني سي كو عندهم دوك المساحة الجانبية ماشي عبارة عن مستطيلات tout simplement. On va passer maintenant à la description du cylindre. Comme on a dit précédemment, c'est que un cylindre de révolution, ou bien un cylindre tout simplement, est un solide décrit par un rectangle qui tourne autour de l'un de ses côtés. Il est limité par du disque de même rayon, etc., etc., et une surface de courbe appelée la surface latérale du cylindre. إذا أشنو بغينا نقول لكم في التعريف هذا؟ tout simplement بغينا نقول لكم بأن الأسطوانة القائمة اللي هي هذا الشكل فهي كل مجسم كيتميز بقاعدتين عبارة عن قرصين. إذا منين جاوين هاد القرصين؟ فكيفاش لقيناها في الأصل؟ تو سامبلومون كناخدو واحد المستطيل، ياك مستطيل كيف ما بغا يكون، وكنحاولوا ندوروه وفق داك الطول ديالو مثلا اولا العرض ديالو. اذا كناخدو كندوروه، اذا كندورو مثلا داك البروميير او داك الا ناخدو مثلا العرض ديالو، اذا كناخدو العرض وكنحاولوا كنلاقيوه مع العرض الاخر ديال المستطيل. اذا من كنجمعوهم هكذا بطبيعه الحال ما كنتنيوهمش سو فورم ديال ان سيركل. اذا كنلاحظوا بان ديك الدوره من كندوروه فكيشكل لنا واحد الدائرتين بالنسبه للقاعدتين. اذا دوك القرصين او دوك الدائرتين المليئتين فهما اللي كنسميوهم القاعدتين ديال هاد لو سيلندر او ديال هاد الاسطوانه القائمه. دونك تو سامبلومون التعريف عقلوا عليه مزيان. Un cylindre de révolution est un solide décrit par un rectangle qui tourne autour de l'un de ses côtés et il est limité par deux disques. ها لو ديسك الاول القرص الاول، ها القرص الثاني فهما ils sont superposables et parallèles بحالهم بحال ديال المنشور القائم، غير المنشور القائم فيه هذاك يا اما يكون ان بوليغون. بالنسبه لا ديسكريبسيون ديال السيلندر هادو خصهم يكونوا بالضروره عباره عن دو ديسك، جوج ديال القرصين اللي هما متوازيان وقابلان للتطابق او سوبربوزابل. ثم بطبيعه الحال
الجانب اللي كيربط لنا هاد الدائرتين او هاد القاعدتين كيكون عباره عن، فهو في الاصل عباره عن مستقل، لكن هنايا كيقول لكم بان لا سورفاس اون سورفاس كورب، يعني واحد المساحه اللي هي او واحد الجانب اللي كيكون عباره عن منحنى، فهو لي كوربي. سي بون. اذا هذا هو اللي كنسميوه الشكل ديال الاسطوانه القائمه. اذا حاولوا تعقلوا على هذا الشكل هذا. دونك ليسونسيال هما لي دو باز كي سون سو فورم ديال دو ديسك. اذا عندنا المصطلحات التاليه. فلا باز بحال الموشور القائم عندنا دو باز. ها لا باز الاولى هي هذا القرص الفوق، ها لا باز الثانيه هي اللي لتحت. لا باز بطبيعه الحال بويسكي لي سو فورم دان ديسك، اذا كيكون عندها واحد المركز وكيكون عندها واحد الشعاع، بجوجهم كيكون عندهم نفس الشعاع، سي لو غايون. كنا كنعرفوا شنو هو الشعاع ديال الدائره. اي فينالمون الا خدينا هذيك لا ديستانس اونتر لو سونتر الاول مع لو سونتر ديال القاعده الثاني، فهاد المسافه هادي اللي كتربط اللي كتفصل ما بين هاد المركزين هي اللي كنسميوها لا هوتور ديال لو سيلندر او الارتفاع ديال لو سيلندر. اذا لو سيلندر عندها اون باز وعندها ان هوتور. سي بون، جوسبير بانكم حاولتوا او فهمتوا بالنسبه لهاد التعريف ديال لو سيلندر ايفوليسيون. نجيب دابا نحاولوا نتحدثوا على لو باترون دان سيلندر، يعني الشكل المنشور ديال اسطوانه قائمه. اذا ملي كنهضروا على لو باترون ديال ان سيلندر، اذا قلنا سابقا بان ذاك الوجه الجانبي او دوك الاوجه الجانبيه مشكله من مستطيل اللي عنده جوج ديال العرضين، او كنطيو هذا العرض هذا مع هذا على شكل اللي هو دائري باش يتلاقاو لينا ويشكلوا لنا داك القرصين. دونك اذا كتلاحظوا بالنسبه للشكل المنشور سي تو سامبلومون كناخذوا مستطيل. بطبيعه الحال المستطيل ما خصوش يكون عشوائي، فخصكم تردوا البال باش يكون هادي او باش يكون هذا شكل منشور ديال الاسطوانه اللي هي خص بالضروره يكون طول، او نسميوه يمكن بعض المرات يكون طول بعض المرات يكون عرض، او هاد الطول ديال هاد الضلع هذا ديال هاد المستطيل، او ممكن يكون يلعب الدور ديال الطول، او لا احيانا يكون عرض ياك. اذا خص يكون الطول ديالو هو يساوي المحيط ديال هاد القرصين بجوج، يساوي المحيط ديال هذا القرص مثلا، او بالنسبه لهذا حتى هو فخصو يكون كيساوي المحيط ديال هذا القرص. عاد نقولوا بان هذا فهو شكل منشور ديال الاسطوانه قائمه. الا كان هذا الطول ديال هذا الضلع ما كيساويش المحيط ديال هذه الدائره هذه او ديال هذا القرص، فهذا ما يمكن ليش يكون شكل منشور ديال الاسطوانه قائمه. اي بيان سور اون لا رمارك سي كو لا بوزيسيون دو ديسك نا با دامبورطونس، يعني الا رسمتي لنا الشكل المنشور ديال الاسطوانه قائمه فين ما حطيتي هاد القرصين هادو اللي هما سوبربوزابل فما كاينش اشكال. حطوه هنايا مثلا ولا حطوهم واحد متقابل مع الاخر ما كاين حتى مشكل. ففي هذيك الحاله ما كيأثرش على، ما يمكنش نعتبروا بان الانشاء ديالك خطا الا مثلا حطيتي هاد القرص هذا والقرص الاخر حطيتيه هنا، او حطيتي القرص الاخر هنا. اذا البلاصه ديال هاد القرصين ما عندهاش شي دور كبير في الانشاء. سي بون. Donc, le chapitre 3, on va voir l'aire latérale et le volume d'un prisme et d'une cylindre. C'est bon. إذا غنشوفوا كيفاش كنحسبوا المساحة الجانبية وأيضا الحجم ديال موشور قائم وأيضا ديال أسطوانة القائم. إذا ماذا نقصد بالمساحة الجانبية؟ فبرونون ليكزومبل سويفون. إذا غناخدو من كنتحدثوا على المساحة الجانبية فكنقصدوا بها المساحة ديال دوك الاوجه المحيطه بالقاعدتين، كنستثنيو منهم بطبيعه الحال، كنحيدوا القاعده الاولى والمساحه ديال القاعده الثانيه وكنحسبوا المجموع ديال دوك المساحات ديال دوك الاوجه الجانبيه كاملين. سي بون. اذا هذه هي اللي كنقصدوا بها المساحه الجانبيه. اذا اعيد، المساحه الجانبيه ديال اي مجسم كما بغى يكون فهي المساحه ديال جميع اوجهه الجانبيه. سي بون. كنحيدوا القاعدات. اذا القاعدات ما كنحسبوهمش كوجه جانبي، كنقولوا مثلا اذا كل موشور قائم عنده قاعدتين كنحيدوهم بجوج وداك الشيء اللي بقى كنحسبوا المساحه ديالو. بطبيعه الحال كنحاولوا نحسبوه وكنتخيلوا الشكل على شكل انه منشور مثلا. فاذا حيدتي بالنسبه للوجهين كيبقاو لك تكون مستطيلات بربعه الا كان موشور قائم رباعي، ولا مستطيل بخمسه الا كان موشور قائم خماسي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك اوبليون نساو هذا الكوتي هذا ونتبعوا معايا الان في هاد لا ريغل 1. اذا بالنسبه للير لاتيرال دان بريزم، اذا غنشوفوا كيفاش كنحسبوا المساحه الجانبيه لموشور قائم. دونك la règle 1 nous indique que pour calculer l'aire latérale d'un prisme droit، إذا باش نحسبوا المساحة الجانبية لموشور قائم
on multiplie le périmètre d'une base par la hauteur du solide. يعني كنحسبوا المحيط ديال القاعدة وكنضربوه في الطول ديال الارتفاع. واخا نحاول نفهمو أكثر بالمثال. Prenons l'exemple suivant. إذا عندنا مثلا هاد لو بريزم سويفون اللي هو A B C D E F G H. إذا هنا كتلاحظوا بالنسبة للتسمية أيضا خذوها كقاعدة. إلا بغيتو تسميو أي موشور قائم كما بغا يكون كنسميوه انطلاقا من القاعدتين ديالو. كنسميو القاعدة الأولى فهي A B C D والقاعدة الثانية هي E F G H. بطبيعة الحال A موافقة مع E B مع F C مع G و D مع H. إذا كنقولو A B C D وكل نقطة مع اللي متوافقة معها E B مع F C مع G و D مع H. إذا كنسميوه المجسم أو الموشور القائم A B C D E F G H. سي بون. إذا كده كنسميوه أي موشور قائم. إذا نحاولو نحسبو لاغ لاتيرال ديال هاد لو بريزم هذا أو ديال هاد لو باراليليبيبيد اللي عندنا هنايا. إذا بالنسبة لميثود 1 الطريقة الأولى فغنستعمل فيها التعريف، يعني المساحة الجانبية هي في مجموع مساحات جميع الأوجه الجانبية ديالو. الأوجه الجانبية ديال هاد متوازي المستطيلات شنو هما؟ كاين الوجه الأول اللي هو A B F E. كاين هاد الوجه هذا اللي هو عبارة عن مستطيل، دونك كنقولو S A B F E يعني المساحة ديال داك الوجه. ثم S C B F G اللي هو هذا C B F G. وعندنا المساحة ديال دي سي جي اش اللي هو هذا دي سي جي اش زائد المساحة ديال ا او اش دي إذا كنجمعو هاد بما أن هذا موشور قائم رباعي يعني عنده 4 ديال الأوجه الجانبية كنجمعو المساحات ديالهم ب4. المساحة ديال الأول اللي هو ا بي اف او هي 3 في 2. علاش؟ لأن كتلاحظوا هنا الطول ديالو هو 3 والعرض ديالو اللي هو أ فهو دي اش يعني 2 سنتيمتر اللي عندنا هنا. إذا كنديرو 3 في 2 زائد بالنسبة للمجسم الثاني اللي هو بي سي جي اف ولا سي بي اف جي فتا هو كيساوي 1 مضروب في 2 لأن الطول ديال العرض ديالو هو بي سي اللي فيه 1 قدو قد ا دي إذا 1 وعندنا بي اف اللي هو قدو قد ا او اللي قلنا هو 2. إذا كيكون 1 في 2 اللي هي 2 بطبيعة الحال. ثم المساحة ديال الوجه الثالث اللي هو دي سي جي اش. إذا دي سي جي اش راه بحالو بحال ا بي اف او إذا تا هو غيكون 3 في 2. ثم الأخير فغيكون بحالو بحال بي سي جي اف اللي هو 1 في 2. إذا عندنا بالنسبة للمتوازي المستطيل كل وجهين متقابلين فهما كيكونوا سوبربوزابل يعني بحال من ناحية المساحة. هادشي علاش كنلقاو هاد الكتاب بهذا الشكل. إذا إلا جمعنا هادشي كامل غنلقاو 16 سنتيمتر مربع. إذا هكذا كنحسبوا المساحة ديال موشور قائم بالطريقة العادية الأولى. نجيو الآن لا ميثود 2 أو الطريقة الثانية. دونك الطريقة الثانية باش كنحسبوا المساحة الجانبية ديال الموشور قائم فهي هاد القاعدة اللي كتبناها هنا اللي هي لاغ لاتيرال AL كيساوي بي فوا اش اللي هو بي ال يعني المحيط ديال القاعدة في الارتفاع. إذا المحيط ديال القاعدة كنعرفوا أن القاعدة ديالنا هي مثلا ا دي سي بي ولا ا بي سي دي. شنو هو المحيط ديالها؟ محيط مستطيل شنو هو؟ كنعرفوا فهو الطول في العرض مضروب في 2. إذا طول في العرض مضروب في 2. إذا كناخدو 1 زائد 3 اللي هي 4 مضروب في 2 اللي هي 8 أو كنقولو 1 زائد 3 زائد 1 زائد 3 هي هادي 1 زائد 3 زائد 1 زائد 3 مضروب في الارتفاع اللي هو اش. الارتفاع فهو هذا. إذا خدينا هذه هي القاعدة الارتفاع فكيكون هو يا إما هذا يا إما أ يا إما بي اف يا إما سي جي. إذا كلهم هادو فهم كلهم متقايسين اللي هما كيساوي 2 سنتيمتر. إذا كنضربوها في 2 وإلا حسبنا غنلقاو 2 في 8 اللي هي 16 سنتيمتر مربع. إذا كتلاحظوا لقينا نفس المساحة الجانبية سواء بالنسبة للطريقة الأولى أو بالطريقة الثانية. مفهوم؟ هذا فيما يخص المساحة ديال موشور قائم. إذا أذكر وأعيد تذكير المساحة الجانبية لموشور قائم هي محيط القاعدة مضروب في الارتفاع. سي بون؟ عقلوا عليها. On va passer maintenant l'aire latérale d'un cylindre. إذا غنشوفوا المساحة الجانبية ديال أسطوانة قائمة. إذا لا رègle اش كتقول لنا بالنسبة للقاعدة؟ كتقول لنا pour calculer l'aire latérale d'un cylindre de révolution on multiplie le périmètre d'une base par la hauteur du solide. بحال الأولى.
يعني محيط القاعدة في الارتفاع. إذا المحيط القاعدة شنو هو؟ بما أن القاعدتين ديال الأسطوانة القائمة قلنا عبارة عن ماذا؟ عبارة عن قرصين. إذا كنحسبوا المحيط ديال دوك الدائرتين أو القرصين. شنو هو محيط الدائرة؟ كنعرفوا بأن القاعدة تقول بأن محيط الدائرة هو القطر في بي أو ضعف الشعاع في بي، يعني كنقولوا جوج ار في بي ضعف الشعاع في بي مضروب في الارتفاع اللي هو اش. اذا هذه هي القاعده. اذا اعيد، مساحه الجانبيه للاسطوانه القائمه هي محيط القاعده في الارتفاع. اذا نشوفوا ليكزامبل سويفون. ديتيرميني لير لاتيرال دو سيلاندر دو ريفولوسيون سويفون. عندنا هاد لو سيلاندر دو ريفولوسيون هادي بغينا نحسبوا ليها المساحه الجانبيه. دونك اون فا فير كوا، غنطبقوا القاعده تو سامبلومون. اذا لير لاتيرال او بالنسبه لبي اللي هي المساحه ديال او المحيط ديال القاعده، هاد القاعده الا كان الشعاع هو 4 سنتيمتر فغنطبقوا القاعده ضعف الشعاع جوج في 4 في بي يعني 8 بي. غنلقاو بالنسبه للمحيط ديال هاد القاعده هادي فهو 8 بي. وبطبيعه الحال القاعده كتقول لنا المساحه الجانبيه هي محيط القاعده في الارتفاع. الارتفاع هنا عندنا هو هذا، ها هو 7 سنتيمتر. اذا كنضربوا داكشي اللي لقينا في 7 ا كتساوي بي فوا اش تيقراوي بي فوا 7. اذا غنلقاو الا حسبناها بي هي 3.14 تقريبا، الا حسبتوها غتلقاو 175.93 سنتيمتر مربع. اذا مفهوم؟ هذه هي الطريقه باش كنحسبوا المساحه الجانبيه ديال اسطوانه قائمه. مفهوم؟ ايوا نتمنى انكم فهمتوا كيفاش تحسبوا المساحه الجانبيه سواء ديال موشور قائم او ديال اسطوانه قائمه. On va passer maintenant لو فوليوم. اذا غنشوفوا كيفاش كنحسبوا الحجم ديال موشور قائم والحجم ديال اسطوانه قائمه. دونك بالنسبه للحجم سواء ديال اسطوانه قائمه ولا موشور قائم فكتطبقوا تقريبا نفس القاعده، فهي ان حجم موشور قائم او اسطوانه قائمه كنديروا مساحه احدى القاعدتين في الارتفاع. اقرأوا عليها. دونك سي pour calculer le volume d'un prisme ou bien d'un cylindre on multiplie l'aire d'une base par la hauteur. يعني المساحة هنا كنقولوا المساحة راه ماشي بحال المساحة الجانبية كنقولوا محيط القاعدة في الارتفاع، ولكن بالنسبة للحجم كنقولوا لمساحة القاعدة في الارتفاع. سي بون. إذا ناخذ لي دوز اكزامبل سويفون. نبداو بالبريزم مثلا، سواء لو بريزم سويفون هذا يعني هنايا الموشور القائم. دونك فو روماركي شنو هي القاعدة ديالو. القاعدة ديال هذا الموشور القائم فهو موشور قائم ثلاثي، هي هاد المثلثين. كاين هاد المثلث القائم وكاين هادو هما القاعدتين. دونك نطبقوا القاعده كتقول لنا كنديروا مساحه القاعده في الارتفاع. اذا نحسبوا المساحه ديال هذه القاعده هذه. اذا الا كان مثلث قائم فغادي يكون مثلا هذه هي القاعده ديالو، هذا هو الارتفاع. كنعرفوا ان المساحه ديال المثلث شنو هي القاعده في الارتفاع مقسومه على جوج. اذا غنطبقوها هنايا. اذا غنديروا 4 بي تساوي اللي هي مساحه القاعده لا باز، بي جايه من باز، تساوي 4 fois 3 divisé par 2. يعني بما انه مثلث القاعده 4 في الارتفاع 3 مقسومه على جوج غتعطينا 6 سنتيمتر مربع. هذه هي مساحه القاعده. شنو هو الارتفاع ديال هذا البريزم هذا؟ الارتفاع فهو هذا الحرف هذا اللي فيه 5 سنتيمتر. دونك نطبقوا القاعده اللي كتقول لنا بان حجم هذا الموشور القائم هي مساحه احدى القاعدتين في ارتفاعه. اذا مساحه احدى القاعدتين هي بي، لقيناها هي 6، ثم الارتفاع اللي هو اش فيه 5. اذا كنديروا في اللي هو لو فوليوم حجم يساوي بي فوا اش حسب القاعده يساوي 6 فوا 5 ايتيغال 30 سنتيمتر كوب مكعب. الحجم كيتحسب بالمكعب. اذا كنلقى بان الحجم في هذه الحاله كيساوي 30 سنتيمتر مكعب باعتماد القاعده اللي كتقول بان الحجم يساوي مساحه القاعده في الارتفاع. هنا راه ماشي ا سي لو بي ياك، هنا بي فوا اش لان مساحه ماشي بحال المساحه الجانبيه اللي فيها ا فوا اش. ا هو المحيط. نمشيو للإكزامبل الثاني. calculer le volume d'un cylindre de révolution de hauteur 5 cm et dont le rayon de base est 3 cm. يعني عندنا واحد الاسطوانه عندها ارتفاع ديالها هو 5 سم والشعاع ديال القاعده ديالها هو 3 سم. اذا عندنا جميع المعطيات اللازمه باش نحسبوا الحجم ديال هاد الاسطوانه القائمه. اذا غنطبقوا القاعده. اولا نحسبوا بعدا المساحه ديال ديك القاعده اللي هي عباره عن قرص. دونك
اس او نسميوها بي حتى هي سا ديبون، فكتساوي شعاع في شعاع في بي. مساحة القرص هي شعاع في شعاع في بي. دونك إلا كان الشعاع هو 3، دونك سي 3 فوا 3 اللي هي 9 في بي، دونك 9 فوا بي اللي هي 28.27 سنتيمتر مربع. ثم ensuite on va la multiplier par le 5 اللي هو la hauteur ديال هاد السيلندر. on va obtenir مساحة القاعدة اللي هي 28.27 سنتيمتر مربع، نضربها في 5 اللي هو الارتفاع، دونك سي بي فوا اش اللي كتساوي بطبيعة الحال 141.3 سنتيمتر مكعب. إذا لخصوا بالنسبة للمساحة الجانبية والحجم، سواء بالنسبة للموشور القائم أو الأسطوانة القائمة، فبالنسبة للمساحة الجانبية ديالهم كنحسبوها بالقاعدة اللي كتقول محيط القاعدة كنضربو في الارتفاع. إذا محيط القاعدة في الارتفاع كيعطينا المساحة الجانبية ديال لو بريزم وديال لو سيلندر، ياك؟ الآن نجيو لو فوليوم. فباش نحسبو لو فوليوم ديال موشور قائم ولا اسطوانة قائمة يعني الحجم ديالهم، ما كناخدوش المحيط ديال القاعدة، كناخدو المساحة ديال القاعدة وكنضربوها في الارتفاع، كنلقاو الحجم ديال موشور قائم أو ديال الأسطوانة القائمة. إذا هذا فيما يخص هذا الدرس هذا. نتمنى أنكم فهمتوا هذا الدرس هذا، وننتقل لزيكزارسيس أبخي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.